السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. اليوم ان شاء الله حبيت نعمل لكم crème pâtissière اللي بتجي بزاف خفيفة وبنينه ورائعة رائعة. لهاد la crème ان شاء الله عندنا 2 حبات نتاع بيض، حبات كاملين، حبات بيض. عندنا 100 غرام نتاع السكر، عندنا 60 من 50 ل 60 غرام نتاع المايزينا، وعندنا نص لتر الحليب اللي راني درتها تغلي فوق النار. ونفقسو البيض نتاعنا، عندنا حبات كاملين كما راكم تشوفوا. voilà نزيدو لهم الكمية نتاع السكر والمايزينا. voilà انا هنا استعملت 50 غرام، ونخلطو هذه المكونات مليح. نجيبو fouet ولا فرشيطه، يعني ما يهمش نتوما ما عندكم في المنزل. ونخلطو هذه المكونات مليح، ونزيدو شوية نتاع la vanille النكهة. تحبوا ديروا n'importe quel arôme، انا درت غير la vanille فقط. هنا عندي نص لتر الحليب بعد ما كانت يعني درتها تغلي مليح. حنا نخلطوا الخليط ونبداو نكبوا الحليب تاعنا بشوي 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 حتى نكملوا كاع الكمية تاع الحليب باش ما تطيبلناش العظمة، يعني العظمات البيض ما يطيبش. voilà نكبوا غير بشوي ونخلطوا جيدا. كي يكمل يخلص لنا الحليب نعاودوا نردوا الكاسرول تاعنا فوق النار ونكملوا الخلط المستمر. voilà كملنا الخلط حتى يتكاثف لنا الخليط. بعد ما يتكاثف لنا الخليط نحبس نطفي النار. voilà هنا نوري لكم خطوة بخطوة، حبيت نقطع الفيديو باش تجيكم une crème بنينه ورائعة. voilà شوفوا غير تشوفوا هكذا تبدا تغلي خلاص طفيو النار وبقاو تخلطوا هكذايا. انا هنا c'est bon راني طفيت النار، صح نبقى نخلط نخلط باش ما تجينيش كتلة. voilà شوفوا كيفاش جات، راهي رائعة. voilà قوام راهو رائع. ومن بعد نحيها la crème تاعي ونديرها في un autre récipient. راني حنديرها هنايا في هذا ال bol تاع الزجاج، ندير هذيك الكمية تاعي كاع. voilà وهنا كما قلت لكم تقدروا تزيدوا n'importe quel arôme. ومن بعد كي تكملوا الكمية تحطوها في ال bol تاعكم، تجيبوا papier film و تواسوه هكذا مليح مع la crème، يعني تهبطوه مليح باش ما يدخلوش كاع الهواء، ما تجيكمش هذيك la croûte من الفوق، هذيك الطبقة تخسر لكم la crème. وتحطوها في الثلاجة حتى يبرد تماما، يعني ساعة ولا ساعتين. بعد كما راكم تشوفوا راني جبدته بعد ما برد très très bien، la crème تاعي بردت شدت روحها. نعاود نجبدها، نحي papier film ونضربها هكذا بال batteur، نقعد نخلط فيها بال batteur جيدا حتى نتحصل على هذاك القوام الرائع. voilà هكذا نكونوا كملنا الوصفة تاعنا نتاع اليوم. نتمنى الوصفة تكون عجبتكم، وبعد ديروها في la poche à douille وديروا les tartelettes تاعكم، ها هم اللي درتهم انا بها. تهلاو في روحكم، شكرا.